السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. نتمنى نلقاكم اخوان هذا الفيديو في احسن الاحوال. كيف كتشوفوا الاخوان، اليوم جيت واحد المزرعة نخدم فيها الاخوان بعد ما شبعت الراحة في هذا الشهر 12. ما خدمتش بزاف في هذا الشهر 12. اليوم الاخوان جيت واحد المزرعة هنايا، هاد المزرعة الدراري. دابا الاخوان راني خدام هنايا، كنقي كنحيد الربيع هنايا، خصني نقاد هاد البلاصة هادي وهاد التراب كامل يتقاد. قبل كانوا هاد الباليطات ديال الخشب كانوا قبيلة هنايا، ودابا حولت هاد الباليطات لهاد البلاصة هادي وغادي نخدم هنا الدراري. كيف كتشوفوا هاد التراب هذا غادي نقادو هنايا ونحيد هاد الربيع هذا. هادشي اللي كاين الدراري. دابا الاخوان راه عندي هنا العتله باش خدام. نحيد دابا الربيع، كنحيد الربيع. هما الدراري بعد ما لقيت هاد البلاصة هادي حيدت ليها الربيع، قديت هاد التراب هذا. هنا الاخوان بقات لي هاد البلاصة هادي حتى الغدا ان شاء الله. المهم مازال غادي نبريكولي في هاد المزرعة هادي، مازال غنحيد هاد الربيع هذا كامل، نيطوي هادشي مزيان. هادشي اللي كاين الدراري، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله الى سخر الله.